القاذفة الأغلى في العالم B2 سبيريت، الشبح الذي صنعته أمريكا لمحو روسيا والصين. أول ما يتبادر لأذهاننا عند الحديث عن الطائرات الشبحية تلك القاذفة مثلثة الشكل، ذات الزوايا الحادة واللون الأسود والمحركات الخفية. ولعل هذا التصور يكون حاضراً عند الحديث أيضاً عن القاذفات الشبحية أو القاذفات النووية والعملاقة، أو الحديث عن أخطر الطائرات العسكرية حول العالم. القاذفة B2 سبيريت الشهيرة، أو ما تعرف اصطلاحاً باسم الشبح الأمريكي، والتي لا ينذر وجودها إلا في فضاء دولة ما إلا بالدمار والخراب وبداية الطريق إلى الهاوية. قاذفة نصف أمريكا فهي في كفة، وباقي الجيش الأمريكي في كفة أخرى، ويمكنها إنجاز ما تعجز القوات الأمريكية عن فعله. الطائرة التي غيرت قواعد اللعبة وجعلت من أمريكا فزاعة للدول الصغرى، وهي السلاح الأمريكي الذي كلف المنافسين خسائر بتريليونات الدولارات بهدف تصنيع قاذفات مشابهة أو تطوير أسلحة ردع لها، وهي من ضمن العتاد العسكرية الذي تمنع أمريكا استخدامها من قبل الغير. في هذا الفيديو نقدم لك عزيزي المشاهد قدرات القاذفة الشبحية الأولى والوحيدة في العالم ومزاياها العامة، ونكشف أحد أكثر الأسرار التي لا تود أمريكا فضحها. التصميم والمواصفات العامة والتقنية. حملت الطائرة B2 سبيريت تصميما فريدا وعصريا ومهيبا على شكل مثلث قاعدته متعرجة، حيث بلغ عرض الطائرة 52 مترا وطولها 21 مترا، في حين يبلغ ارتفاعها 5 أمتار. تعتمد في دفعها على 4 محركات من نوع GEF 118، وبمقدورها توليد قوة دفع بلغت 314 كيلو نيوتن، ويبلغ علو التحليق الأقصى لهذه الطائرة 15.3 كيلومترا، بمدى عمليته حتى 11,000 كيلومتر دون التزود بالوقود، مع إمكانية التزود بالوقود من الجو خلال العمليات طويلة المدى، ما يوفر لها إمكانية التحليق حتى 22,000 كيلومتر، وبسرعة تحليق قصوى تصل إلى 980 كيلومترا في الساعة عند استخدام الدفع عبر محركاتها الأربعة، وبحمولة تصل إلى 20,000 كيلوغرام من الذخائر التقليدية أو النووية. تحمل الطائرة الشبح تقنيات سابقة لعصرها كأنظمة الملاحة ورسم الخرائط الأرضية الطبوغرافية ومئات الوسائل التقنية التي تخفيها وزارة الدفاع عن أعين الإعلام والجواسيس، إلا أن بعض المعلومات المسربة أكدت تزويد الطائرة برادار وكمبيوتر متطور يعمل على قراءة وموجات الرادار وإرساله موجات معاكسة لها بنفس التردد والقيمة، مما يعطي القيمة 0، الأمر الذي يبطل مفعول رادارات العدو العاملة بالموجات الطويلة أو القصيرة أو الماكروية التي طورت لمواجهة الطائرة الشبحية من الجيل الخامس كF-35 وسو-57، إضافة لطلائها بتركيبة كيميائية معقدة ترفع من قدرة الطائرة على التخفي وتقلل من حرارتها. ويعتبر المقطع العرضي للطائرة هو عامل التفوق الجوي والحماية الحقيقية والفعالة والوحيدة لها، لذلك فإن الباحثين من شركة نورثروب جرومان المصنعة للطائرة لم يدخروا جهدا في مراعاة هذا الجانب في كثير من الأحيان على حساب خاصية أخرى للطائرة كالسرعة والقدرة على المناورة. وتعتمد الطائرة أساسا في تضليلها لرادارات العدو على 3 مبادئ فيزيائية لتدمير الذبذبة الكهرومغناطيسية التي تبثها الرادارات الأرضية لتحديد الأهداف وموجات الرادار الراديو والميكروية وامتصاصها وإرجاعها بزاوية عشوائية. هل هي أمريكية الأصل أم مسروقة؟ بكل تأكيد سيجيب هواة الأسلحة وعالم الطيران بأنها وبلا شك أمريكية أصلية. كيف لا وهي أول طائرة تحمل هذا التصميم؟ كيف لا وهي صناعة أمريكية 100% هندسيا ومعمليا ومخبريا وتكنولوجيا؟
كيف لا وأمريكا تحتكرها لنفسها فقط؟ أما الحقيقة فتقول بأن الولايات المتحدة سرقتها منذ نحو 76 عاماً، أي قبل أن يتم إقرار تنفيذ مشروعها بنحو 35 عاماً. فأول طائرة شبحية كان الزعيم النازي أدولف هتلر قد أمر بصناعتها لتلبية التفوق الجوي في حربه ضد الحلفاء، وقد أمر بتصنيع طائرة قادرة على التحليق بسرعة 1000 كيلومتر في الساعة وقطع مسافة 1000 كيلومتر، وهي تحمل قنابل بوزن 1000 كيلوغرام. وعرف ذلك المشروع باسم 1000×3، وبالفعل تمكنت ألمانيا من إنتاجها في أربعينيات القرن الماضي، إلا أن هزيمتها في الحرب العالمية الثانية مكنت الولايات المتحدة الأمريكية من سرقة مشروع طائرة الشبحية الأمريكية هارتن 229 والنماذج الثلاثة الأولية منها، وكونت منها حجر الأساس لطائرتها الشبحية بعد دراسة النماذج واختبارات على نماذج جديدة صغيرة الحجم استمرت لعشرات السنين. وبمقارنة الصور بين الطائرتين نجد أن سبيريت الأمريكية مستنسخة بنسبة 90% مع فارق الأبعاد والتكنولوجيا وعدد المحركات. التاريخ التشغيلي: بدأ العمل على إنتاج الطائرة B2 سبيريت في العام 1981 كطائرة شبحية لا تكشفها رادارات العدو، قادرة على اختراق دفاعاته الجوية بكل سلاسة، وتكون الذراع الطويل ورأس الحربة لأسراب المقاتلات الجوية. وبالفعل دخلت طائرة الشبح في خدمة القوات الجوية الأمريكية في العام 1986 كطائرة تفوق جوي متعددة الأدوار والمهام وقاذفة للصواريخ النووية والقنابل العملاقة. واكتفت الولايات المتحدة بتصنيع 24 وحدة من الطائرة الشبح من أصل 135 وحدة كان مقرر تصنيعها ضمن برنامج تشغيلي يبقيها في الخدمة الجوية حتى العام 2041. وكانت أولى مشاركات الشبح الأمريكية بشكل واقعي في العام 1991 في حرب كوسوفو، حيث تمكنت خلال 8 أسابيع فقط من تدمير 35% من الجيش الصربي، كما شاركت بعملية الحرية في عام 2001 ضد تنظيم القاعدة في أفغانستان، وفي العام 2011 ضد قواعد العقيد معمر القذافي في ليبيا. إلا أن نجمها لم يبرق ولم تنل الشهرة الحالية إلا حين شاركت في غزو الولايات المتحدة وحلفائها للعراق مطلع العام 2003. منتصف ليلة 19 من مارس آذار عام 2003 أعلن التحالف الذي تقوده الولايات المتحدة ساعة الصفر لضرب القوة العراقية جواً، وكانت طائرة الشبح أول من افتتح هذه الحرب، إذ عملت على مدار 20 سنة متواصلة في تدمير بنك الأهداف الأول، وهو عبارة عن منصات الرادار وبطاريات الدفاع الجوي وبطاريات صواريخ صدام حسين الباليستية وأبراج المراقبة في المطارات العراقية. وبحسب ما نشر جنرال سلاح الجو الأمريكي المتقاعد تشارلي هنلان في مذكراته، فقد نفذ سرب من مقاتلات B2 سبيريت مجموعه 1360 ساعة من المهام الجوية فوق الأراضي العراقية خلال 24 يوم الأولى من غزو العراق. تمكنت خلالها من تدمير كافة الملاجئ التحت أرضية وغرف الميليشيات لقادة الفرق العسكرية في جيش صدام حسين. وكان للشبح الأمريكية وصواريخ كروز الباليستية الدور الأبرز في تسهيل غزو الحلفاء لكامل الأراضي العراقية في مدة قياسية بحسب تعبيره. واستغلت القوات الأمريكية في تلك الفترة تجربة فعالية كافة الذخائر المعدة للإطلاق من مقاتلتها الشبح، وعلى وجه الخصوص صواريخ جو أرض الموجهة عبر الأقمار الصناعية، والتي أحدثت نقلة نوعية في تاريخ الصناعات العسكرية الأمريكية، وحققت لها مبيعات مهولة عبر تجاربها على أرض الواقع في العراق. عيوب القاذفة الأغلى في العالم. للأسف الشديد لم يحالف الحظ أي أحد من تفحص الشبح الأمريكية أو دراستها، لذا لا تفاصيل عن عيوب قاتلة فيها. أما العيوب المصرح عنها فتكمن في ارتفاع تكاليف الصيانة الدورية التي تتجاوز 600 ألف دولار أمريكي لكل 45 ساعة طيران. والعيب الآخر يكمن في نوع الطلاء الخاص بها الغير مقاوم نهائيا لتقلب المناخ وظروف الطقس، حيث يفقد الطلاء خصائصه حتى لو كانت الطائرة جاثمة في حظيرتها.
وتحتاج إلى تجديد الطلاء مرة واحدة كل 3 أعوام، وهذا النوع من الطلاء مكلف للغاية ويحتاج إلى عناية فائقة ووقتا زمنيا طويلا عند كل ترميم. ويعتبر سعر سبيريت واحدا من العيوب التي أدت إلى وقف إنتاجها، حيث تجاوز سعر القاذفة 3 مليارات دولار أمريكية، وقد تستنزف الطائرة كلفة مماثلة خلال خدمتها. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك للقاذفة B2 سبيريت؟ وهل كنت تعلم من قبل بأن تصميمها مسروق وليس مبتكر؟